لا لا أنا أصور كذا، أنا صورت ريك بالليل حلو ترى. أنا أصلا أبو خليل أنا يبغى يطلع الحين فوق كوبري هذا. ها كوبري وين؟ كوبري هذا الحين؟ أول ما يروح الحين لا، الحين خلاص. أول ما قبل ما يجي أنت أنا وصديق أنا نروح كوبري يصور سيارات. جديد. أيوه هذا ما شاء الله زبط هذا، ما تشوف